Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وبين على المشروع أخير ما دخل كان عبادة عصي إن ربطر زكاة الفطر في التردون رسول صلى الله عليه وسلم فرض جوجة فت مسلمان وري من يفوان مرجوان غورا دور أزادي باندير وري فرد ما دخل واسدي برلا نالون بالا مستحب توي صاع من طعام الصاع خانا سلوك دوتوك آتاوك حزوك فريبو توي الصاع خود أراكيلو تنكلو فن توي تيانا لا فريبو نا فريبو علماء كل اختلافه بيشو علماء كل خويدة تيانا لا فريبو توي خدونا فريبو خوي نربطنا إمام أبو حنيفة إمام البخاري عندنا شيخ الإسلام ابن تيمية أجو زمان علماء كل ترى فريبو خوي تيانا لا فريبو خوي خاصة لعقد دولي حاجته دولي تأكتم مدى زمان مدى سعودي عرف عالم الشيخ عبد الله المطلق جايز بولي خوي تيان نالون توي بارال زترى تيان نالي ترى زكاة باطل بالخوني فالجمارة كالله زتو علماء كل جايز دي يعني الله بولي مشكل ني توي يتتوك كالله إذا أصل زكاة مقصود لدي حكمة لدي مسكينو كلوري كوشي قرون توي مسكين سولي هنا كوشي قرينا فاريبو خونيك كتو سول فايدولي توي أرزونتو تيا فايدولي تيا إنلوي مثلا كورا كينيبو وانيان كينيوري غاندي باري سولي خافاريبو باطلو خافاريبو توي مقصود فرار يعني الله بولي آرا خونيك تيا دي دولي مانا نوجو باطل بولي نخيو توي آرا تو فطر أيبا خورنا لافريبو زيوت عسيوت مكالاتو مكات جدولاتو جدت زودي اين اكثر زغام مادزي نفس الزغام مادزي مسكين نيدولي عارف ان جوجم بار ميكدي فجو مغل فوت زغام ما مسكين فوريا توي خنا حفريبو مسكين ماني زتراني كي دينار خان دين نفر او ماشر بيتون لوي ماشتي نفر كل نفر يترى تو تامول دي يدو ديناغلو تشروبو إذن نواسر أكتو تام فرزاوي إذن نواسر ويني كي فرزاوي تي أكتم ماده هم هنا لا فلا هوريو تار إن الله وبين ماشر آخر ماده بلز زتم ماده دوفيبو آخر دينور تكبير شروبو الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد تكبير فرون ولتكبر الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون توي تكبير بلدوف آخر دينور بلدوف بعد شروع بوده حتى كي دون نواس فرفن توين دلا تكبير فرون فاندر شيكون دوندر فرون فاندر فرابون بشبالا توي إذن نواسو كوش غرافريبو اكتم ماذا عرضتو بيارا مزوريا مستمع فرينا فريس تو عرضتو قرما فجوم علماء كل جائزي قرما فريب الله تو عرضتو كوش غرافريبو سنو زين إذن الله بولي عسي مثلا وصول قرن سنة إندلا صف خورفينون تو طبعا حالة منشي إذن خور تركي نافري تو صف خور أسدين في نيبو مثلا نواصل في البلاد تو خازو خون تنوا أو على وتر وجوج تنوك فاسوك حطوك تو إندلا رو سلام دون تهنيا قرن قرواليو كولوري يانو كوشي فاللي فاندور مثلا حلوة طولوان دي فاللي بالوبو إن الله تيا في شدي فاللي كوشي وبالله الحمد لله تو إذا الدور فعلت دور كوشي قرونوري يام يعني بيرامو يقولي مسلمان واس نفرم ماني لا قالوا قرون نفر دوت الله بولي كوشي نقرون كوشي قرو بيان كوشي قري بالله الله يعني على الله بولي جائز جوجي الحمد لله الله سبحانه وتعالى بقول توفيق دوك كوشي قري بالله الله سبحانه وتعالى بقول تقبل قري لك والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله